بالمناسبة اكو نوعين من الفراق، الفراق الجسدي اللي نعرفه، فراق المسافات يسموه، والفراق الروحي. هذا الفراق يطفي روح الإنسان. هذا الروحي. يفرغها، يخليه يعني غريب حتى على نفسه مو على الناس. يعني بعد ما كان يضحك ويسولف تلقاه منعزل. منعزل. طفت روحه يعني باختصار. فانتهى حبنا وكل شي راح. ومن خلص اذكر حكينا وقفت انت ودمع طاح. الله. ترجف جفوف بفرقتك كأنها ايد اللي يمسح الدم على السلاح. الله الله. واحنا احلى اثنين مروا على العشق. ما حسبنا بيوم ممكن نفترق. الله. كنا مثل الجمر نلتم سوا نطفو ونحترق. يا سلام. وهسه قوة وياك اسولف مو كره، بس انت تدري قوة يحكي المختنق. الله. جيتك بلهفة وحنين وقلبي ما لحق يدق. وانت ما تعرف حبيبي التو من الموت راجع يبكي لما ينشبك. الله. كنت رش بجرح عطرك وابدا حسا بيطيب. كنت رش بجرح عطرك وابدا حسا بيطيب. قوة لازم دمع جيتك وانت لازم كف غريب. توبتني قوة لازم دمع الله جيتك. الله. كنت رش بجرح عطرك وابدا حسا بيطيب. قوة لازم دمع جيتك وانت لازم كف غريب. توبتني وهسه انت اول واخر حبيب. ردت بابك تشبك جفوف من اجيها. كنت اعرف كل شي بعيونك وهسه عرفت مو انا بيها. الله. عينك تخبل حبيبي وراح تلقى اللي يشتريها، وعين سكينة اللي يذبح يابس الدم العلي. الله اكبر. وتعرف انت عادة من نصير هيجي، وتعرف اللي تعشق ضحكته يجي يوم تريده يبكي. الله. وتعرف الحكي يونسك يجي يوم وفجأة قلبك ما يريده وياك يحكي. يا سلام. تعرف انت عادة من نصير هيجي، وتعرف اللي تعشق ضحكته يجي يوم تريده يبكي. تريده يبكي. وتعرف الحكي يونسك يجي يوم وفجأة قلبك ما يريده وياك يحكي. واحنا كنا رموش اذكر ما يفارقنا الجفن. الله. وكنت من الطيحة طيحا غصن طالع من غصن. الله أكبر. من وراك الخوف ذلني، ومن مرا بالمقابر قمت أشوف القبر منه تطلع ايد من دفن. طالت عليك البواكي وطالت علي اللسن. الله أكبر. طالت عليك البواكي وطالت علي اللسن، وأنا أصغر غلطة عندك وأنت عندك أكبر حزن. الله. أنا أريد أسألك، أنت من عشرتهم شنو اللي حصلته؟ فارقني كل العمر. وبمشيتك كمل. زين. هسه أنا من عشرتك ما تقول شو محصل. اعذرني فات الوقت ما تفيد كل شارع. لو ألقى صخرة بدرب وبصفها قلبك أحط، أتحدى يعرف بشر يا هي الحجارة. الله أكبر. هي مرات تكون القلوب كالحجارة. الله. قول من أول شلونك، راح أخذك الأول شلونك. طيب. من أول شلونك قلبه حسيت لها. ووي ما وجهها اندار حنيت لها. الله. يا قلبي لازم تكتب عليها احساس، عيب بقصايد غيرك تغازلها. الله. قالت تعال وفجرت بي الشوق مثل الدعاء من كل قلب رحت لها. يا سلام. رحت لها شايل كل ضحك هاي الناس. وبقلبي لميت المشاعر كلها. كلها. امشي وارتب بالحكي راح احكي، ومتحمس بيا لحظه راح اوصلها. الله. تمشي لهفته اللي يحب مو رجليه، لما مشاعر قلبه ما يحملها. هو يعيد هذا البيت. تمشي لهفته اللي يحب مو رجليه. مو رجليه. لما مشاعر قلبه ما يحملها. نتلاقى ونقول شلونك بالعين. ومو هي لا عن صحتي انا اسالها واسالها. الله. نتلاقى ونقول شلونك بالعين، ومو هي لا عن صحتي انا اسالها. اسالها روحي بيا طريقه اخذتها. بلمسة ايديها، بعينها، بضحكتها. الله. عكس الدول وياها حسيت الروح هيبتها زادت لما احتلتها. اويلي. ما ادري، عكس الدول وياها حسيت الروح هيبتها زادت لما احتلتها. لما احتلتها. ما ادري لما ترتبك. تحكي هواي، وي كلمة كانت ممكن تشتتها. يا سلام. أسمع نبضها من القلق والتفكير، وتطلع أحس من عينها حكايتها. الله. أول لقاء وياها، لكن حسيت تعرفني أكثر حتى من أخوتي. الله. أول لقاء وياها، لكن حسيت تعرفني أكثر حتى من أخوتها. وردينا نضحك بالدرب ويد بيد، مثل الأطراف اللازمة قلادتها. يا سلام. وقايلها ما أحب صوتي، لكن معذور شي حببتني بصوتي غنيت لها. وانتهى الموعد وانتهى الماضي وياه، وبس قالت الله وياك حنيت لها. الله. الله يخليك. الله. الله يحفظك. الله على الجمال. فدوى اروح لك. الله على الاختيار. الله يخليك. اكو شعراء يخلوك تستحي تقول انا شاعر. طبعا. يعني انا عندي بيت يقول حيره وكم قلم بجفوف كاسر، من اشوفن موقفي بس على الدفاتر، من اشوفن شوهوا اسمي اللي يكتبون وخلونا استحي يصيحوا لي شاعر. الله. يعني بعض ان شاء الله هي تكون قليله. اكيد. لا ان شاء الله. انت من وعيت على الدنيا شنو شفت؟ وعيت وشفت ابوي يعاند العوز. ايه. مبلل بالمطر بس راسه يابس. الله. يجي العيد ويلبس نحل الالوان وهو يعيد بنفس الملابس. الله اكبر. مهما حلفوا ومهما قسموا ما راح اصدق، فلا تحلف لي ما مجبور اصدقك. خوش. انا لو بيدي على سويت خنقك. ولك خليت ربع تقول كل يوم هذا المال عينك ما له خلقك. الله. يا قلبي بعد لا تدور جفوف غير ضلوعي ما تلقى لي شبقك. يا سلام. بس الدنيا دواره وتجي ايام اذا بردان ما دفيك حرقك. الله اكبر. الله يسلمك. صدقوني مو مسألة خوف وحرص زايد، بس انا عشت العمر ما اعرف ايش رايد. صدقوني ما من جرح، بس انا طبعي صعب اضحك وطيرا فرح وفجأة انقلب بارد. ويناسي كلش سهل مشتف اجيبه وجه لو بالهم شارد. الله الله الله. صدقوني عايش عمر ما كحله من عنده، والعمر مثل النهر بجفوف شلته ورحت خاف اعثر بمشكله وقدامي يتبدل. ويطيح منا الحكي وكل المواقف ذيك. يا سلام. يا روحي حفرة نمل مو كلها تدرش بيك، مو كلها تعرف شكو. يا روحي حفرة نمل. معود اوقف. يا روحي حفرة نمل مو كلها. يا قلب حفرة نمل مو كل. يا روحي حفرة نمل مو كلها تدرش بيك، مو كلها تعرف شكو وشلون والصاير، والطير مو من فرح من الحزن طاير. فجأة أنا هيك صرت، فجأة أنا هيك صرت ما أعرف إيش بيه. متعود على الحزن والخوف يوميا. الله. ما عنده حظ من عشت، وحتى من أريد أنتحر من نسحق على اللغم ما ينفجر بي. الله أكبر. فجأة أنا هيك صرت ما أضحك هواية، ومرات أموت انقهر من نسمع حكاية. تغيرت الناس إيش كثر، وحتى النهر هالوقت ما ينشرب ماي. اعذرني اعذرني هذا الوجع ما لاقي لي وصفه. زين. ناسيني حقك لان سنتين مرة سوا وما عابر الغرفة. ومن باوعت بالمري رأسا عذرتك لان هذا القبال طلع حتى انا ما اعرف. الله اكبر. الله يسلمك. الله اكبر. الله يخليك. والله شعر. تفارقنا لكن ما حكينا، وطاحت مشاعرنا من ايدينا. من ايدينا. ايش قد صعبة من الواحد يشوف ينوخذ حقه قبال عينه. الله أكبر. ايش قد صعبة حقي وحقك يضيع، والباب ينسد والمواضيع. ايش قد صعبة حقي وحقك يضيع، والباب ينسد والمواضيع. بسوق العشق يا قلبي تحتار، لا تشتري ولا تعرف تبيع. يو. الله أكبر. خل نقلب على الصورة اللي وراها. الله أكبر. هدية. طفولة كانت الحياة تختلف. يعني أنا أشعر بأنك بحاجة أنه تتناغم وتتلاعب مع الطفل ومع روح الأطفال. كنت أركض عليه روح وظال بنفس السفر. طفل كنت وما أفكر بالعلى اشتافي عبر. كنا أنا وطيبة أمي نسبح بنفس النهر. الله أكبر. كنت من قد البراءة شفايفي للغيمة فكها تلقى قطرات المر. يا سلام. عندك نص كلش أحبه، اللي يطيح. من الجرح، اللي يطيح من الجرح. مو دم دمك. مو دم دمك. ولو شيلك كنت لو شيل همك. الله اكبر. اللي يطيح من الجرح مو دمي دمك. ولو شيلك كنت لو شيل همك. انا ودمعي طايح وانت وصوت رايح. انسى الدنيا كلها وما انسى اسمك. الله. علاقتنا علاقة تدوخ الراس اكثر من نبيها الدخلة والناس. الله الله الله. علاقتنا علاقة تدوخ الراس اكثر من نبيها الدخلة والناس. ما خايف انهيها، هي ضال بيها. عندك كل شيء بس ما عندك احساس. الله اكبر. اخذ مني الخلاصة بهالعلاقة، للمعاتب بعد ما عندي طاقة. يا سلام. اشوفك كنت آية وصفة من المراية، بس هسه القلب قل اشتياقه. الله. للمعاتب بعد ما عنده طاقة. الله اكبر. الله يسلمك. الله اكبر. الله ايش قد حلو. فدوة. والله ليش استعجلت من قلت لي ما غلطان؟ زين. مصدر راحتك كنتاني، هسه شلون مصدر راحتك تعبان؟ اويلي. بسرعة انسد وراك القلب من طبيت مثل العين مني يفوت هالدخان. الله اكبر. يلا تهون عادي يطيبن جروحك. زين. وهي الدنيا لازم هيج توصل مرحلة مالك خلق روحك. ومو شرط القصير يمد ايديه للفوق، المطر بالغيم لكن هو اللي يلوح. الله. من كثر الدمع ما فات عين النوم، كل شنطيتك وما ترضى تبقى وياي، انتظر وانطيك عمري بس هلش كم يوم. الله الله. وهديتك وين اوديها؟ مثل هدوم كاتل جاي اضم بيها. يا سلام. وشل مايها عيوني واحسها زناد ما اريد اضغط عليها. الله اكبر. علاقتنا بحر من توقف بنصها بعد ما تدري وين يصير تالي. ايه. عيونك كنت ناوي بعين اخليها. يا سلام. ومن تبرد جفوفك بيد دفيها. الله اكبر. وعلاقتنا اللي يسألك يا هبانيها. زين. جاوب لا تبين بي ما مهتم. الله. بناها لهذا هسه قبالك مهدم، وميز بين اللي يقلك صدق تعبان وبين اللي يمشي ويخط بقفاه الدم. الله اكبر. وما اريد الحزن بس على قلبي يصير مثل البوق اكون علينا يتقسم. وانا قلت لك قبل لا تحكي بجروحك، هي الدنيا لازم هيك توصل مرحلة ما لك خلق روحك. ما لك خلق روحك. سلامتك. الله اكبر. فدوى اروح لك. جيت شهر. فدوى اروح لك. الله يخليك. الله يسلمك. العيون مرات العيون من قد ما تبكي تعمى. فاهمني؟ يعني النبي يعقوب عليه السلام ابيضت عيناه على فراق يوسف. كلنا نعرف هاي. اكيد. فهاي عيوني من ما تنتظرها. او هاي عيوني من يخلص صبرها تقوى دموعها ويضعف نظرها. هاي عيوني من يخلص صبرها تقوى دموعها ويضعف نظرها. الله. كنت لما اريد اتسالم وياك مثل اللي ينشوي جفوفك تجرها. يا سلام. وانا اقدر افر الدنيا مرات. ايه. بس السالفه ما اعرف افرها. الله. الله يسلمك. الله. شلون هذا البيت؟ انا اقدر افر الدنيا مرات. ايه. بس السالفه ما اعرف افرها. الله اكبر. يا سلام. فتور. والله هم الخسرانين. فعيبك قبل من رحت ما قلت لي رايح وين. زين. قلت لك علي تنحسد، ومن بين هاي البشر ما تلقى من اثنين. اي والله. ما تدري لسه اشتغل حتى وفي حقهن، لان كل الهدايا قبل جايبها لك بالدين. الله اكبر. الله يسلمك. الله يخليك. سيف جواد، شلون انتهت قصتك؟ انتهت قصتنا ما كانت سعيدة، وغيرك أخذ قلبي الما تريد. أذيتك ما قدرت أحكيها للناس، بس مجبور أسولفها بقصيدة. الله. أصعب لحظة من تفارق تشوف اللي روحك بيده غيرك لازم بيده. الله. ممكن نطلق عليه تسمية روح ونوح؟ إن القصائد بنات مثل ما يقولون الشعراء. اكو شاعر ما يحضرني اسمه يقول لم يتبقى لدي قصيدة عانس، كل قصائدي تزوجا. الله. والله تعبير عظيم. إيه، فما يمشي ليل الشتاء وما توقف دموعي. زين. والبرد ما له وطن. مستقر بضلوعي. الله. ما فكرت تنتظر باب بقفل ينطر تسديت موضوعي. الله اكبر. بليلتها كل شي وقف لما قلت كافي. يا سلام. بليلتها ظلمة السما وحتى القمر طافي. الله الله. حسبالي ما تنذكر وانساك، بس للأسف اسمك بقى يلفظ غصبا على شفافي. الله. ولا تحكم على القلب ما تعرف أسبابه. اي والله. من يمي شجر الحزن ومن تبتعد غابه. الله. ولا تقل لي شو ما طحت، اللي يوقع بمشكلة يوقف على أعصابه. يا سلام. ومل مني حتى الصلح. قد ما ترست ندم ما ينطبق بابه. يا سلام. وميزتك على البشر أعمى وأميز الوطن من ريحة تراب. الله أكبر. وهو احنا بينا الغلط نقيس الصدق بالبكي، والغيمة ذا ما بكت نعرفها كذابة. كذابة. وتمطر وجيك وبرد للبيت رد شابع. الله أكبر. ويتنفس بخطوتك من يغرق الشارع. تمطر وجيك، تمطر وجيك وبرد. يا اخي انت ايش قد شاعر. الله يخليك، الله يسلمك. انت وين كنت؟ تمطر، الله يسلمك، تمطر وجيك وبرد للبيت رد شابع. ويتنفس بخطوتك من يغرق الشارع. الله الله. ببابك ارجف كنت وهدوم تقطر رحت ردتك ولو بالكذب بس تطلع تباب. الله. وطيحني ثقل المطر والطيحه شو طولت. حسيت روحي حجر من الجبل واقع. يا سلام. كون انت مثل الطفل من تطلع من القلب للباب، حدك وقت والقاك بيراجع. الله. مو مثل خيط الشمع كل الوقت طالع من دون يكذب ترى. ما ريت تتهنى بفراقنا تأكدت، لا مو بسابع سما بعيونك الجنة. الله الله. مجروح وتغزلت مثل اللي يوصف قمر وعيونه ما هن. يا سلام. طيحت قلبش كثر بس ما طحت منه. وهذا انت مثل النبض، هذا انت مثل النبض من قلبي ما رايح. تجرحني واتوسلك وبدم مو بالحبر ابصم لك مسامح. الله. ولا تسأل على الوجع اكثر ترى من المطر يم بابكم طايح. الله اكبر. اكثر ترى من المطر يم بابكم طايح. الله. امنيت اظل وحدي بس انا وخيالي، ومن نضحك لاي سبب ما تخطر ببالي. يا سلام. بمعرفتك تندمت، لا والله هنيالي. هنيالي من نحترق وانت التطفيني، وهنيالي يمك ترى عايش سنين. الله الله. وما اقدر احكي بعد، قاعد بقلبش كثر بس واقف بعيني. يا سلام. وهو احنا نفس العمر، ما اقدر احكي بعد، قاعد بقلبش كثر بس واقف بعيني. بس واقف بعيني. وهو احنا نفس العمر، شاليش مرات احس انت المربيني. شعرك يحرك الهوى ويشوف بيك الضوء. زين. وانت التداول دوا وتطيح دموع. الله اكبر. ردتك ولو تنتظر بس انت ما فكرت، باب بقفل ينطر تسديت موضوع. يا سلام. سلامتك. والله يعني ما يسعني الا انه اقدم لك الشكر من بداية الحلقة والله أنا الى نهاية الحلقة. انا اشكرك الله. والله.